اسمي هبة محسن نحال. عندي 19 سنة في كلية إعلام البحرين. بدأت موضوع الدوبلاج امتى؟ لما حسيت نفسي أقدر إن أنا أغير صوتي لأصوات شخصيات كرتونية متعددة، غير إن أنا بكتب روايات وبألف قصص، فقلت ليه ما ادمجش الموضوع مع بعضه وإن أنا أتجه لمجال كتابة للأطفال، ومع ذلك إن أنا أسجل وأقدم حاجة للطفل. بدأت سجلت على السناب شات، طبعا مدة الفيديو زي ما انتم عارفين 10 ثواني، فالناس اللي كانت هناك بتتابعني عليه قالوا لي لا اعملي كل يوم حلقة. فبدأ بالشخصيات الرئيسية اللي هي ريما وزوفل زي اللي شفتوهم، والقصة يعني عبارة عن ان في كل حلقة هتمسك قيمة معينة. مثلا اول حاجة كانت اول حلقة عن الكذب، بدأت بعد كده ان انا بدل 10 ثواني ان انا اعملهم كقصة كاملة وان هي تنزل. كان بالاشتراك مع جروب عصير الكتب، عرضوا لي اول قصة عندهم هناك. وطبعا على الساوند كلاود باسم هبة النحال، اي حاجة بنزلها بتتعرض عليه. فيأسرك في شباكه وتسبح فيه ضد التيار. ناس كتير قالت لي طب هي ليه باللغه العربيه الفصحى وليه مش بالعامي، ويعني وان الاطفال ممكن ما تستوعبش. الفكره كلها في ان احنا يعني لغتنا الام هي اللغه العربيه، ان الطفل يطلع متاسس على الاقل في لغته الاصليه لغته الام، ممكن يلقط له كلمتين ثلاثه، فده احسن بكتير من ان يكون طفل جاهل باللغه. ناس برضو قالت لي طب جربي اعملي بالعامي، فتوجهت برضو للمجال ده ان انا اعمل القصص باللغه العاميه. في قصتين اتسجلوا باذن الله هينزلوا قريب. غير كده حاليا بقيت بستقبل اي كاتب روايات بحاجه ان هو يسجل اي برومو لروايته. سجلت الموضوع ده لاكتر من كاتب، هنزل على الساوند كلاود. ماذا تريد يا زابل؟ ألم يكفك بأنك أكلت حلوتي؟ ماذا تريد؟ لقد جئت لكي أعتذر لك وأتمنى أن تقبلي تلك الحلوة مني. ممكن الصعوبات اللي بتواجهني ان انا ما عنديش لسه برامج احترافيه ان انا اسجل عليها، وكل التسجيل على بس الموبايل وخلفيات يعني من على اللابتوب. فالمشكله ان انا كنت بغلط مثلا في اخر القصه، اضطر ان انا اعيد القصه من اول وجديد تاني عشان اصحح الغلطه دي. ما كنتش لسه عملت موضوع ان انا اعرف امنتج وكده. ممكن كمان ان الوقت ما كانش بيسعفني ان انا مع الجامعه والضغط وكده ان انا كل يوم الف قصه او كل يوم اقدر ان انا اكتب واسجل. فالموضوع كان محتاج له ان انا حد يكتب مثلا القصه ويالفها، بعد كده انا اللي اسجلها. يعني التسجيل لو ربنا مسهلها ومفيش غلطات يعني ممكن اقول 10 دقايق، ممكن يعني على ما ادور على موسيقى تكون في الخلفيه صوت مثلا حيوانات لايق على كل مثلا شخصيه بعملها، فممكن بالكتير 10 دقايق.